الحمد لله رانا نصنعوا حوالي 2 مليون اطار سيارة في السنة، ما يقارب 50% من هذه الاطارات راهي موجهة للتصدير. Donc كي نحكيو دوك على la sous-traitance في l'industrie automobile، احنا في المجمع رانا نشتغلوا على مشروع توسعه. C'est un projet d'extension de l'industrie pneumatique qui va nous permettre de doubler notre cadence de production et on va passer du simple au double ان شاء الله. Donc راح ننتقل من 2 مليون اطار سيارة في السنة الى ما يقارب 4 ملايين اطار سنة في العام ان شاء الله.